انتبه، إنه ناقوس الخطر. إذا كنت تعاني من التهابات أو تضخم البروستاتا فحان الوقت الآن للتخلص من هذا المرض. فبين أيدينا اليوم مشروب يوقف تضخم البروستاتا، وإذا طبقت هذه الخطوات بالطريقة الصحيحة فمن المستحيل أن تعاني من تضخم البروستاتا والتهاب هذه المنطقة المهمة طيلة حياتك. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، صل على النبي ودعمنا بإعجاب لنستمر بنشر المزيد من الفيديوهات. وإذا كنت ممن يعاني من التهابات البروستاتا أو تضخم البروستاتا، ادعمنا بالضغط على زر الإعجاب واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. للأسف الشديد معظم الرجال يقعون فريسة سهلة لما يصيب البروستاتا من مشكلات صحية، وأهم هذه المشكلات هو تضخم البروستاتا. عزيزي المشاهد، الأمر لا يتعلق بدواء أو وصفة أو مكمل غذائي، إنما يجب التوقف عن الأسباب الحقيقية، لأن معرفة الأسباب ركن أساسي من أركان التشافي. فما الذي يحدث في جسمك بالضبط عندما تتضخم البروستاتا؟ يعيق ذلك التضخم تدفق البول ويؤدي إلى صعوبة فيه، وقد يغلق مجرى البول مما يقود إلى مشاكل في المثانة والمسالك البولية وربما إلى الكلى. والبروستاتا غدة شكلها يشبه حبة الجوز تقوم بإفراز معظم سائل المني، وهو السائل الذي يحمل ويغذي الحيوانات المنوية. وهذه البروستات تقع تحت المثانة البولية وتحيط بالإحليل الذي ينقل البول للخارج، ولذلك فإن تضخمها يؤثر في عملية البول. مع التقدم في العمر فإن غدة البروستات تتضخم، وهذا أمر طبيعي وجزء من عملية التقدم في السن لدى الرجال. وعلى عمر 55 عاما فإن ربع الرجال يقولون إن لديهم أعراضا للتضخم في البروستات، وتصل هذه النسبة إلى النصف لدى من بلغوا 75 عاما. للأسف الشديد عندما تهمل متابعة هذه المعلومات التي تقدم لك اليوم على طبق من ذهب، فستعاني لاحقا من احتباس البول الحاد، إذ لا يصبح الشخص قادرا على البول، مما يتطلب من الطبيب وضع أنبوب قسطرة لتفريغ المثانة من البول، وسيتسبب ذلك بالتهابات المسالك البولية، وربما تتفاجأ بشكل حصى المثانة وضرر في نسيج المثانة نتيجة عدم تفريغ المثانة بشكل كامل لفترة طويلة، وضرر في الكلى، إذ أن احتباس البول يشكل ضغطا على نسيج الكلية مما يؤدي إلى إتلافها، كما قد يؤدي إلى انتقال التهاب المثانة وصعودها إلى الكلى. عزيزي المشاهد، الوقاية دائما خير من العلاج. إذ كنت تتابعنا ولا تعاني من أي مشكلة من هذه المشكلات فانتبه. دعونا هنا نشير إلى محورين مهمين يعتبران أساسيان في علاج هذه المشكلة وعدم الوقوع بها. إذ كنت تعاني من مشاكل في التبول أو تضخم البروستاتا، فالأفضل لك أن تتوقف عن تناول الحليب ومنتجات الألبان. ويمكن للسكر أو النظام الغذائي عالي الكربوهيدرات أن يحفز الأنسولين، ويمكن أن يتسبب الأنسولين في تضخم البروستاتا. قد ترغب في التوقف عن تناول السكر والانضمام إلى خطة نظام غذائي متوازن، ويمكن أن يسبب الأستروجين أيضا تضخم البروستاتا. الصويا مصدر كبير للأستروجين. يمكن أن تحتوي الخضروات والأطعمة غير العضوية أيضا على مواد كيميائية تحاكي هرمون الأستروجين، وهذا ما يجب أن تنتبه له قبل البدء برحلة بناء نظام غذائي يعالج هذه المشكلة. ومن العلاجات المهمة لهذه المشكلة تناول العديد من الأصناف التغذوية على رأسها الليكوبين. والخيار الأفضل هنا هو الحرص على تناول الطماطم، فالطماطم غنية بمضادات الأكسدة التي تسمى الليكوبين. وقد أظهرت الدراسات أن تناول الأطعمة الغنية بالليكوبين في النظام الغذائي يجعل الرجال أقل عرضة للإصابة بمشاكل في البروستاتا. ولمادة الليكوبين فوائد أخرى، فهي أحد مضادات الأكسدة التي ارتبطت بانخفاض خطر الإصابة بأمراض القلب، فأفضل مليون مرة من تناول الوجبات السريعة والمأكولات الجاهزة والمعلبة، والتي تسمح بتسريب مواد كيميائية إلى جسمك دون أن تدري، وتزيد العلة وتضع عائلة أخرى إلى جانب علتك. أفضل مليون مرة من تناول هذه الأطباق هو تناول طبق من الطماطم المشوية، ويفضل دائما إضافة الوسط الدهني من أجل تعزيز امتصاص مادة الليكوبين. وهنا الخيار الأفضل هو إضافة زيت الزيتون إلى طبق الطماطم المشوية أو المطهوة على البخار. وإذا أردت تعزيز نظامك غذائيا فينبغي أن يكون من أهم أركانه تناول المزيد من الخضروات الكرومبية
الغذائية. الخيار الأول الجرجير، وهو مفيد للرجال بشكل خاص، ويعمل على تحسين قدرة العضلات على استعمال الأكسجين، لأنه يحتوي على نسبة جيدة من النيترات. وقد أثبتت العديد من الدراسات أن الجرجير يحتوي على مواد تحسن أعراض المشكلات البولية، وهذه المادة هي التي تعطي الجرجير خصائصه العلاجية. إريك بيرغ: الجرجير كواحد من أهم الخضروات التي يجب أن تضاف إلى الحمية الغذائية لمن يريد التخلص من التهاب البروستات. ثانياً الملفوف، ونتحدث هنا عن خيارين رائعين يجب أن يتم تضمينهما للنظام الغذائي. أما عن طريقة عمل سلطة الملفوف الأحمر والأبيض، للاستفادة من خصائصهما العلاجية يخلط الملفوف الأحمر والملفوف الأبيض معاً في وعاء عميق بعد عملية التقطيع، ويمزج قليلاً من الملح، ويفضل هنا استخدام ملح الهيمالايا الطبيعي إلى جانب عصير نصف ليمونة وفنجان من زيت الزيتون، ويضاف هذا المزيج إلى الملفوف الأبيض والأحمر، وتقلب السلطة جيداً. ونحن نعرف أن العديد من الدراسات تحدثت عن فوائد الفجل للجسم، واشتهر بكونه منظف طبيعي للجسم من السموم، بالإضافة لكونه مدر طبيعي للبول، ويعتبر الفجل غذاء مدر للبول بشكل طبيعي، وبهذا فقد يلعب دورا كبيرا في تنظيف السموم والفضلات من الجسم من خلال تعزيز عمل الكلى وعملية التنقية في الجسم. وهذه الخاصية قد تساعد من يعانون من مشاكل وأمراض في الكلى، ومن يعانون من مشكلات في البروستات. البروكلي واحد من الخيارات التي يجب تضمينها في النظام الغذائي الخاص لمن يعاني من مشكلات في البروستاتا، ويعد البروكلي من الأطعمة الخارقة لاحتوائه على كمية عالية من العناصر الأساسية والفيتامينات وعدد قليل من السعرات الحرارية، ما جعله من الأطعمة المرغوبة عند كثير من الأشخاص حول العالم. في النهاية سنقدم إليكم أفضل وصفة لعلاج البروستاتا. المكونات: 5 فصوص من الثوم، حزمة من الجرجير، حبتين من الفجل، نصف فنجان من عصير الليمون، نصف فنجان من زيت الزيتون. طريقة التحضير: نقوم بهرس فصوص الثوم وتقطيع الجرجير والفجل ومزجهم مع الثوم وعصير الليمون وإضافة زيت الزيتون إلى المزيج، ونقوم بخلط جميع المكونات جيدا وحفظ الخليط في وعاء محكم الغلق، وتناول ملعقة منه يوميا قبل النوم بساعتين. وننصحك أيضا بتناول بذور اليقطين ومشروب الشاي الأخضر وممارسة الصوم المتقطع واستهلاك ثمرة البنجر، فهي من الأساسيات في هذا النظام الغذائي. لن تجدي هذه المواد الطبيعية نفعا وأنت لم تتعرف على الأسباب التي أبقتك في دوائر هذه المشكلة. وإذا كنت مصرا على تناول المدمرات الإنسانية، وعلى رأسها السكر الأبيض والدقيق الأبيض والزيوت المهدرجة والمأكولات التي تحتوي على المواد الكيميائية والأصباغ والملوثات والمواد الحافظة، فأنت لن تسمح لنفسك بالشفاء. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.